السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا مزيانين. اليوم درت هذا الفيديو باش نوجد فيه حقيبه الولاده ديالي او لا فاليز دو ماترنيتي، وقلت علاش ما نشاركهاش معاكم. بالنسبه لي ما عمرها درت الوجد، ما عمرها عندها الولاده ديالها الاولى، اولا في حالي ولدات ودازت مده طويله عاد غتعاود تولد كتكون نسات. ولهذا قلت نشارك معاكم. دونك انا عطاوني واحد لا ليست في لوبيتال او المستشفى فين غادي نولد، عطاوني واحد لا ليست قال لي خاصك تجيبها معاك. دونك شنو خصنا منين نجيو ندخلو؟ خاصنا ندخلو معنا الفاليزات، كنجيبوهم معنا بالحق، ما كيدخلوهمش معنا في لورجونس ملي كنجيو نولدو. حتى كنولدو كنمشيو لا شومبر ديالنا او الغرفه ديالنا، وداك الساعه عاد باش كنجيبوهم اللي خاصنا نديو في يدينا وحنا غاديين. خاصنا نديو جوج د السيكان ونعلموهم، واحد يكون ديالنا وواحد يكون ديال البيبي. بالنسبه للبيبي هانتوما، بالنسبه للبيبي نشوف بحال هكذا اللي قالوا لنا غادي نحتاجو بالضبط. انا وجدتهم من قبل، هانتوما قالوا لنا غنحتاجو واحد البوني ديال الصوف، تقشرات ديال الصوف، ان بتي جيلي حتى هو ديال العلل على هذا الشكل هذا. فوالا. من بعد كنحتاجو واحد البودي، يعني لبسه كامله، والبيجامه اللي كتمشى مع البودي. فوالا. دونك هادشي اللي طلبوا لينا ملي نجيو باش نولدو في الغرفه ديال المستعجلات، يعني ملي يجينا ملي بدانا نتخافى اولا الوجع. ها هما جمعناهم ليهم، هوب حطوا لهم في هذا الصاك. لان الغريب في الامر انهم ما قالوش لي لا سيرفيات، حيت انا اول مره نولد في هذا لوبيتال هذا، عمري ولدت فيه. ولاده الاولى ديالي كانت في المغرب، وهذه عندي فرنسا، يعني اول مره نشوف السيستم ديالهم كي داير. دونك انا بالعاده كندير سيرفيات، هما قال لك الفوطه ما كنحتاجهاش، الحق انا غنديها. ندي معنا الفوطه ما نخسروش والو، واخا هما اليوم الاول ما كيغسلوش ليهم وسبحان الله يحتاجوا يبغوا يهزوها فيه. انا ندي الفوطه هذه واخا ما كتبناش لي، حيت انا عاطيني واحد الورقه هنا خاصني نحترمها. حطيت لها الفوطه، كل السيده اللي ما كتحتاجش صافي. بيجامه بودي واحد، جيلي د العنين، تقشرات وطريبيشه. بالنسبه لليغو او قفازه اليد ما طلبوهمليش، يكفي ما درتهم شيء. صافي هادشي اللي غيحتاج بالنسبه للبيبي صافي، حيت ما كيدوش كيحتاج غير هذا. غنديو معنا هذا في يدينا، وهذا خصنا نعلمو، خليه حتى من بعد ونديرو عمليه التعليم الفرق ما بين الصاك ديالي والصاك ديالو، والفاليزه ديالو والفاليزه ديالي. وانا شنو غادي نجيب في يدي؟ غنجيب صاك حتى انا بحالو. اش غنعمل فيه؟ وهانتوما بالنسبه للصاك ديال الام، شنو كتدي معاها؟ كتدي معاها فوطه ياك، يعني اللبسه الاولى اللي غتحتاجها هي تما، هي الفوطه نخليوها هي الاولى. كنحتاجو بينوار ياك، البينوار انا خديته قصير، ممكن تاخدوه طويل. انا جو بريفير هكذا قصير. هوب تقاشر نديرهم هنا بوحديتهم. بيجامه انا خديت هذه دردعه وخديتها طويله، هاي كتفتح من هنا باش ما لقيتوها تكون كامله كتفتح من هنا، كتسهل عليكم الا كنتو غادي تردوا. فوالا. هادو لي كيلوت فيلي بحال هاد الشكل، هادو كيكونوا جوطابل كيترماو، ها هو استعمال واحد وكيترماو. هنا عندي 5. بالنسبه لي سيرفيات اولا اش كتسمى د الحمايه،
لي سيرفيات الفوطات ديال الحمايه، يعني ملي كتكون عندنا الدم ديال بعد الولاده، هادو كيعطيوهم لينا في المستشفى. ولكن في نفس الوقت كيقولوا لنا جيبوا معكم جوج الباكيات، كل باكيه فيها 10. هادو في الحق حتى نديروهم في لافاليز باش يفهموا. اما حنا هادشي اللي كيطلبوه، وكيطلبوا لينا لي موشوار وكاو، ما عرفتش كاو كاينه صافي. ولا تخص ما نساوش لا تخص ديال لادوش ديالنا. لا تخص ديال لادوش شنو كنعملوا فيها؟ كنعملوا فيها هذا الدوش، هذا الوجه، هذا زوين، هذا ما كتحتاجش شي تغسل، ما كتحتاجش شي، ما حتىش تعمل تحيد المكياج او شي حاجه، كتعملي بهذا الوجه مزيان صافي. دوتي فريز وان جيل دوش. صافي كتبقى لي داك الساعه خصكم ديروا معكم الشطه، شي فرشه الاسنان، هادوك حتى لاخر لحظه وكتزيدوا ما كنحتاجوهم صافي. الصاك ديالي كيكون وجد والصاك ديالي وجد، هادو هما اللي نديو معانا وحنا غاديين للمستعجلات. هنا ما قالوش لي ندي معايا لي سوتيان د الرضاعه، كنظن ما غنحتاجوهمش، كنظن حتى كنخرج واقيلا من الغرفه وعاد كنديروهم، ولا انا غندي معايا وحدي ما كتبوهمش، ندي معايا وحده. بالنسبه للام اللي كانت ناويه ترضع، كتاخذ معها لي سوتيان د الرضاعه بحال هادو، حتى لي سوتيان عاديين مزيانين، اللي موالفين تخدموا سوتيانات عاديين مزيانين. انا كيعجبني دائما يكون رقيق بحال هكا، كرتاح فيه اكثر بحال هاد الشكل هذا صافي. الصاك ديالي وجد، والصاك نسيت الفوطه فوطه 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 فوطه، الصاك صغيور قدنا. فوالا سي بون. دونك منين يجينا الوجع وصافي نحسو براسنا غنولدو، غنهزو في يدنا هاد الصاك وغنهزو في يدنا داك الصاك وغنمشيو للمستعجلات. بالنسبه لي فاليز كنديو معنا في الطوموبيل حتى كيقولوا لنا ولدتو على سلامتكم، عاد كنهبطوهم وكنديوهم للغرفه ديالنا. هذا هو السيستم اللي دايرين هنايا. بالنسبه نبداو بلا فاليز ديال البيبي. اول حاجه غنبداو بها خاصنا ما نساوش نديو معانا الغطاء، غطاء بحال هاد الشكل هذا، اي غطاء عندكم. ما خصناش نساو حيت كيكون حتى الشوفاج عندهم، يعني ما خصناش نديو عاود الغطاء تكون سخون بزاف. غطاء بحال هذا صغيور نبداو نديرو في لافاليز. كنحتاجو تيت جيكوتوز بحال هاد الشكل هذا صافي. كنخليو يديداتو، هادو هما اللي كنحتاجو. ها الاول ها الثاني. من بعد كنحتاجو لي بودي. شحال لي بودي؟ ها هما لي بودي طالبين لينا 7. حيت حنا في هاد لو سيجور هذا في المستشفى كنبقاو فيه شحال 5 ايام، الا كان طبيعي عادي 5 ايام، الا كتب الله حيت انا ما عرفتش واش قد تكون سيزاريان، تقد تكون عمليه قيصريه، وتقد تكون طبيعي. سكير في عندي سوا 5 ايام او 7 ايام. حنا كنديو هنا على الدار على حساب 5 ايام. دونك طلبوا لي هنايا 7 ديال لي بودي. ها هما كاع الحوايج ديال لي بيبي كنغسلوهم، كنحيدو لهم لي زيتيكيت، وعاد باش كنديوهم معانا ما نديو معانا حتى حاجه جديده، كلشي مزول له ليتيكيت، كلشي مغسول. 7 دونك 7 ديال لي بودي. هانتوما منين تجيو تاخذوا لي بودي دائما خذوهم في هذا الشكل هذا اللي كيتحلوا من هنا، اللي كيتحلوا. شفت انا قطعت لي زيكيت الاخرانيين، نخلي صغير هذه مكتوب فيها العمر ديالو شهر، باش حتى من بعد الا بغيتي تعطيه او شي حاجه هذاك الانسان اللي كتعطيه ليه كيعرف راه هذا الشهر. بالنسبه لي زيتيكات الاخرين كاملين كنقطعوه صافي. هادو ما تاخذوش غير داك لي بوديات اللي كيكونوا مسدودين
باش تدخل الراس وتدخل يديدات كيجيو صعابين. كندخلهم هيدا في الفاليزه باش كيجيو بانين ليا. 7 طلبوا لي واحد ديال بني واحد، واللي قات ديالو اللي قات صغوري ها هما درتهم ليهم. وطلبوا لي من بعد 7 ديال لي بيجاما عاود. ها هنايا 7 بيجاما 1 2 3 4 7. عاود نحطهم حتى هما هيدا باش كيبقى يبانوا لي الالوان. ملي ما نهز شي حاجه كتبان لي. كوني غنمشي نسكن في السبيطار كيطلبوا بزاف. في المغرب كنت جلست 3 ايام مع اللي كنت زعما قيصريه زعما كاين. جلست 3 ايام هنايا 5 ايام. هاد الفاليز وكذا. من بعد كتاخذوا ليهم لي جيلي تقشرات 2 كافيين ليهم 2 تقشرات. لي جيلي ديال العلال ديال الصوف بحال هادو كيطلبوا ليهم 2. فوالا 2. ومن بعد كندوزو لهنا لي بافوار. هادو ما عرفتش كيقولوا لهم الرياقات، الا كنقولوا الرياقات اولا لي بافوار نفس الشيء. كلشي مغسول كلشي نقطع له تيكي. حتى حاجه ما نديها معايا جديده. 2 ديت معايا 6. شنو غيبقى لي بالنسبه للي داروا هما؟ صافي هادشي اللي بقى لي. وبالنسبه للتبدال نبغيو نبدلوا لي كوش. بالنسبه للتبدال كنديو معنا القطن كنغسل ليهم بالقطن. بالنسبه للحوايج ديال المواد باش غادي يغسلوه البيبي هما كيعطيوهم في المده ديال اللي كنكونوا عندهم. وكذلك بالنسبه للحفاضات ديال الرضيع حتى هما كيعطيوهم، ولكن كيقول لك جيب معاك اوكاو. دونك ديت معايا باكيه ديال الحفاضات. وطلبوا القطن، طلبوا غير القطن باش غادي يغسل. ها هو نمشيو هنا صافي. هادشي اللي كيطلبوا. ولي سيرفييت 1 2 3 4 صافي. من بعد كيطلبوا لي مشطه. انا خديت هذا واحد لونسون بحال ما غنحتاجوش ليه كامل، غنحتاجو فيه غير مشطه تكون رطبه تكونش حاشه. كاين شي اللي يكونوا حاشين ما تقدش تمشط ليه مره. صافي هذه كتجي بحال هكا مجموعه. الحق ما كنحتاجو حتى حاجه، كنحتاجو غير المشطه وهذا الميزان د الحراره. هادو هما اللي غنحتاجو. هادشي كامل ما تبقى لداخل حتى كيدير شهر من غير نقص الطفال. بالنسبه لي كان عنده الطفال بزاف كنقطعوهم ليه. ما كانش عنده كنتسناو حتى يولي عنده شهر ونقطعوهم ليه. صافي كل سالينا سميتو ديال الفاليزه ديال بيبي وجدت. هذا الدودو ديالو قولي هو خرج بعدا باش نشريو له الالعاب. هذا الدودو زعما كيشدو كيستانس به كيولفو معاه. هو كيبدا يكبر هو كيولف على هذا النونوس هذا. حنا ما عندناش في المغرب ما كنديروش هكا. الحق هنا فرنسا ضروري عندهم هذا النونوس هذا كيديروا معاه. ها هو. وهذا التسبيح عدلت له واحد التسبيح ستيتو انا اللي صايبته. شفتو البيبي باش يستغفر لماما يستغفر قبل ما يخلق. ها هو. فوالا ديت معايا هما ما طالبينش لي برودوي ما طلبوهمش لينا. الحق اللي بغا يجيبهم بالنسبه للدوش كيجيبهم، والا هما كيكونوا عندهم لي برودوي. انا ديت معايا هنايا
هذا لو نيتوايو، هذا كتنظف به بلا ما كتغسل ليه، يعني كتمسح ليه به. هذا بالنسبه ديال لي فيس ديال ملي كتبغيو تبدلوا الحفاضات. هذه كريمه مرطبه سورتو الوجه كيكون عندهم حمامه. وواحد لو جيل لافون، هذا كيكون حسن لو شامبو، كيكون خفيف، ما كيكونش فيه الصابون، ما كيكونش فيه بزاف الحاجات، ما فيهش زيرو بارابين، زيرو فاتالات، زيرو فينوكسيتانول. هذا مزيون، ولكن ما عرفتش واش غنحتاج ليهم ولا لا، هما ما قالوهمش ليا، ولكن انا درتهم من باب الاحتياط. وهكذا كتكون الفاليزه ديال البيبي اولا الرضيع ديالنا وجدت. لي كوش هانتوما كتاخذوا ديال بالنسبه للحفاضات كتاخذوا من 2 ل 5 كيلو، صافي من 2 ل 5 كيلو. بالنسبه للفاليز ديال لي بيبي وديال الام كيقول لك خاصك ضروري تعلمها باش يعرفوا هما لا فاليز للبيبي ولا فاليز للام. والصاك كذلك. دوكو انا دخلت غنزوقها حد عندي الوقت صايب زادي عدلتها. المهم داكشي من القلب على قدو، ولكن من القلب. شوف انا واحد الحاجه ما ديتهاش معايا، ما عرفت واش نديها ولا لا. سكاته انا ولدي الاول ما قبضهاليش بالحق، نديها معايا ما طلبوهاليش. بالنسبه للرضاعه اللي ملي كيعطيوهاش لي في السبيطار كيديها، حنا في المستشفى كيعطيونا لي بيبرون كيعطيوهم، والحليب حتى هو كيعطيوه بالنسبه اللي ما غاديش يرضع مثلا. صافي انا خديت سهله، خديت هذا واحد سكوتش عندي دوبل فاس بحال هذا الشكل. ما نديرش بزاف باش ملي نبغي نزولها دغيا تزول. صافي هانتوما نعمل هذه نزوقها بهذا، نلصق هذا وهذا نجي نوريه ليكم. باي باي باي. صافي كنجي الاتجاه الاخر. هذا الساق دابا الفاس زوين كيسهل، في نفس الوقت ملي كتبغي تزولو دغيا كيزول. نتوما متقوليش ما ديكورتشي الفاليزه. صافي كناخدوها بحال هكذا. الفاليزه عندنا واقفه، غنلصقوها في هذا المكان. الاشهر عندنا العين خلي بزاف طايله عندك العين مزعطه. فوالا عملنا ولصقوا هنا ولصقوا هنا. صافي كيقول لك لهدا تصعبها علاش نسلم. لصق وحده هنا، وحده في الوسط هنا، ووحده بالجهه الاخرى. هنا شوف من بعد تسولو هادو وهذا. هذا ملي كنزولو هذا كنقلبو هذا الاتجاه ديالو بحال هذا الشكل هذا. كنبداو بهذا الطرف
نجربو هذا الوسط. ايوا اوب سي بون. شو دابا ما يقولوش لي غيتغلطوا في الفاليزات، ما يمكنش يتغلطوا فيهم. علمتهم. شفتوا هذه فاليزه ديال الرضيع لو بيبي. هانتوما بالنسبه للفاليز ديال الام سهله، هذه كل واحد كيشوف شنو يحتاج. هما عندنا واحده ليست هنا ما نفهمش شنو يقولوا، وديت ما ديتش داكشي كامل اللي كيقولوا، الا غنصنف بحال مسافره خاصني فاليزه كبيره. الساعه اللي خاصني شي حاجه نصيفط موراها. هانتوما ديت لي بودي اولا دونيات دوني، واش كيتسموا هادو دوني اولا لباس داخلي. هانتو بحال هاد الشكل بحال دائما يكونوا مفتوحين من هنا. الا كنت غنرضع هاد البلاصه نشريهم يكونوا دائما هابطين. الا كنت غادي نرضع ما كنتش غنرضع. شو انا ديت 1 2 3 4. هذا الرابع هذا تيشيرت بحال هذا، حيت انا الا ولد طبيعي مثلا تا هو هابط من هنا، الا ولد طبيعي وكنتمنى من عند الله نولد طبيعي كنرتاح اكثر في البيجامات اللي كتكون هي والسروال. نحطوهم هيدا بالطول انتو كنرتاح في البيجامه ملي كتكون بحال هذا الشكل، كيكون اونصومبل السروال وديالو احسن من البيجامه بالكسوه. كيزعما بالكسوه ما كنبقاش مرتاحه بها ديك السروال. دونك ديت انا شحال ديت هنا، ديت البيجامه الاولى البيجامه الثانيه او ما تسمى اش كيسميوهم هادو جوغين ميزون، هادو الدار كيتمط الدار. في حاله ما عملنا سيزاريان قدر الله خديت بيجامه طويله بحال هذه كتسد من هنا كتبقى غادا كلها مفتوحه، حيت سيزاريان ما يمكنش تلبس السروال كيزير عليك السروال. انا عملت لا سيزاريان في الاول والسروال ما كتقدش تلبسو، خاصك بيجامات بحال هذا الشكل هذا. صافي ها هادو كنحتاجو هادو د الرضاعه لي سوتيان غورج حمالات صدريه سوتيان غورج ها هما. ديت معايا جوج وديت وحده تما هي 3. بالنسبه لي كيلوط خديت دي كيلوط نوار، لي كيلوط خديتهم نوار. خديت هذا حتى هو زدت باكيه ما عرفتش واش غنحتاج اولا ما غنحتاجش. دونك حنا ضربنا 5 ايام هي 5 ديال لي كيلوط. داك الساعه قدر الله كنكثر وجلسنا كثر. ديت معايا هذا عاود لي جوطاب اللي كيترمى، هذا فيلي ما تاخذوش هذاك اللي جاي بحال الورق بحال الكاغيط غير كيتقطع، هذا كيصبر شويه كيشد. المهم يا نحتاجو لهذا يا نحتاجو لهذا اللي بغى الله داك الساعه اللي سهل فيها الله. سي بون. من بعد كنديو معانا تقشرات 5 ضربت بحساب 5 ايام 5 تقاشر. هذا بانطوف شويه تديو معكم بانطوف. الا ديتو بانطوف ما تديوش هذوك البانطوفات اللي رطبين بزاف بحال هكا واقفين، باش الا بغيتو تمشيو في الكولوار هنا د البلاستيك. المهم خذوهم يكونوا شويه قاصحين ما يكونوش رطبين بزاف، حيت راه ما خاصكم تنوضوا تمشاو وخاصكم شحال حاجه. صافي هادشي هادو الملابس ديالنا كيكونوا وجدناهم. بالنسبه اللي غندي معايا كدي معاك مشوار. انا غندي غير هادو بحال هادو عاديين فوالا. ديت معايا 4 هاهما. هادو كما قلت قبيلات بالنسبه لهادو هما لي سيرفيات ديال بحال شكل الاورميز، ولكن هادو كيكونوا خاصين بالماتانيتي كيكونوا غلاطين. هانتوما شفتو كيشربوا بزاف.
بحال هادو هما كيعطيوهم في المستشفى، قالك راه كيعطيوهم، ولكن زعما كاين الا قدرتي تجيبهم معاك جيبهم احسن. دونك انا ديتهم معايا، بس ما عرفتش واش غادي نحتاجهم اولا ما نحتاجهمش. دونك قالوا لي لا هما كيحدوا لك، راه ماشي غير انا جيت وديت هادشي، هما كيحدوا لك، قال لك جوج ديال لي باكي، كل باكي فيه 20. فوالا صافي. الفاليزه ديالنا كتكون وجدات. بالنسبه لفاليزه الام كتكون وجدات. ما نساوش ندو معنا بلاستيك بحال هذا. علاش؟ باش نعملوا فيه الحوايج المتسخه، الملابس المتسخه اولا شي حاجه عندنا كنعملوها فيه. فوالا بالنسبه للام هادشي اللي كتحتاج، والفاليزه ديالي كتكون كملت. صافي من بعد شنو كنديروا؟ هادو كنديروا معانا. هذه ديال ديوها معكم ضروري غتحتاجوها، كلينكس اولا لي سيرفييت اولا اش كتسمى منشفات ورقيه. ايوا هذه الحبيبه ماشي كندير اشهار، ولكن هذه الناس اللي غيجيو يقولوا لك مبروك نعطيهم شوكولا. دونك هادو غنعملهم في ساك يدوي. نقول للراجل ديالي جيبهم، هذا ما خصهمش يتنساو، هما ضروريين. وشنو اخر ما تنساوش عندكم تنساو ديال ملي يكون البيبي خارج، ملي تكونوا خارجين انا هادو غنديرهم في ساك اخر، حيت هادو ما كنستعملوهم حتى للخروج. هذا بحال واحد لا دودون ديال الخروج، ملي كيبغيو يخرجوا من السبيطار كتكون سخونه بحال الجاكيط ديالنا حنايا. هي مغطيتين جديدات، راه تبارك الله غيتزاد في فصل الشتاء يعني. فوالا خاصو يخرج سخيخ. نديو معنا هذا ما نساولوش بمره. وهذا باش كنديروه، هذا باش كيبقى سخيخا داخل فيه. هادو كنستعملوهم حتى كيبغي يخرج من السبيطار. شفتوه كتدخلوا هنا تلبسوا له الجاكيطه ديالو وتعملوا له هذا وتغطيوه وتديروه في سوا في القفه اولا الا كانت عندكم الطوموبيل والدار بعيده راه كديروه كتخصكم ضروري تاخذوا له سياج اوتو. دونك هادو حتى هما ما كنساوهمش. صافي بهذه الطريقه كنكونوا سالينا، وجدنا كلشي حضرنا كلشي. كيبقى لي شنو كيبقى صافي درنا كلشي. هادشي كاع اللي في لاليست اللي عطاونا هنا. بالنسبه لهنا كيقول لك الاوراق اللي خاصك تجيب. ما تنساش معاك لا كارت ديال الضمان الاجتماعي، ما خاصكش تنسى الحاله المدنيه، خاصك تكون مسمي قبل ما تجي، حيت راه ملي كتدخل كتعطي السميه. حنا في المغرب كنبقاو عندنا 7 ايام عاد كنعطيو السميات مازال ما اختاريناشهم. عندنا بزاف مازال ما اختارينا 3 ولا 4 مازال ما اختاريناش فيهم. صافي لا كارت ميتويال، ما تنساش لا ميتويال باش تولد، دي معاك لا ميتويال، دي معاك الدوسه ديالك كامل. صافي ايوا نتمنى لي حنا ضيفك على خير. ايوا اللي دخلت تفرج ومازال ما حملا شيء اولا مازال مزوجه شيء، ربي يسهل عليها وربي يعطي لكل واحد فينا شنو كيتمنى. صافي كنتمنى نكون ما نسيت والو، وكنتمنى هادشي شاركتو معاكم يفيدكم فوالا. ولا فكنا على خير فينا كاملين وصافي. شنو بقى لي؟ ما نسيت شي حاجه، ما نسيت والو. ايوا صافي يلاه نقول لكم السلام عليكم ونهاركم زوين، ونتمنى كنت خفيفه عليكم على القلب، وبيزو لكم كبيره. سلامه.